النهارده يا بنات وانا في المرشدي حبيت بعمل معاكم تكون جوله مختلفه شويه. جولتنا النهارده عن الحاجات اللي فعلا اي عروسه بتبقى محتاجاها علشان تحطها في النيش بتاعها او البوفيه بتاعها. علشان بصراحه دي اكتر الحاجات اللي بتحير العرايس، نجيب ايه في النيش وايه ما نجيبش ايه. فطبعا ده ضروري جدا ان احنا نجيب الحاجه بتاعته تكون متناسقه مع بعضيها وفي نفس الوقت يكون ليها الاستخدام بتاعها. فاول حاجه هنبدا بيها وهو طقم الصيني. وطقم الصيني ده طبعا طقم مهم جدا، وده من اهم الحاجات اللي بتبقى موجوده في النيش. طبعا احنا بنستخدمه في العزايم او في المناسبات، فالافضل ان احنا نختار اللون بتاعه، اللون الابيض او اللون الاوف وايت، والرسومات بتاعته تكون بسيطه عشان الموضه ما تتغيرش عليه. يعني لو هنختار الكلاسيك يبقى نفضل ايه، يفضل دايما ايه معانا كده الموضه بتاعته ما بتروحش خالص. كمان لو عندك طقم للتقديم زي الاطباق التقديم الكبيره او البولات بتاعه الشوربه، الحاجات دي برضو نحاول ان احنا نجيبها الرسمه بتاعتها تكون بسيطه، وفي نفس الوقت الالوان بتاعتها تكون الالوان بتاعتها هاديه، ما تكونش الالوان اللي هي الفاقعه قوي دي. ده مهم جدا في اي عزومه، طبعا بتريحك جدا لما بيكون عندك الطقم بتاعك كامل متكامل. فطبعا ده بيكون حاجه كويسه ليكي. وبعدين ما ننساش كمان طقم الشاي والقهوه، ودي من الحاجات الاساسيه اللي بنستخدمها كتير جدا سواء لينا او للضيوف. كمان بيبقى شكله شيك جدا وحلو قوي في النيش، طقم الشاي او طقم القهوه بيدي شكل برضو حلو للنيش بتاعنا. وكمان في اطقم الحلويات او الجاتو، وده بيبقى طبعا تحفه بصراحه. بنستخدمه في المناسبات او طبعا في عندنا عيد ميلاد، عندنا اي مناسبه، فطقم الجاتو ده بينفع جدا في الحاجات دي. لما يكون عندك كمان ضيوف، بيدي كمان لمسة من الفخامة كده وانت بتقدمي لهم فيه. كمان ممكن نضيف شوية ديكورات بسيطة في النيش بتاعنا، زي مثلا فازة يكون شكلها شيك، او قطعة ازاز او من البورسلين تكون مميزة شوية تدي شكل حلو قوي للنيش بتاعنا. بس ما نبالغش في في الحاجات اللي بنحطها في النيش عشان ما يبقاش شكله مش مرتب وتلاقي تحس كده ببهرجة في النيش. لا، نحاول ان احنا نرص النيش بتاعنا رصة تكون الحاجة فيها رقيقة، وفي نفس الوقت ما نكدسوش قوي عشان الحاجة اللي فيه تبقى باينة وشكلها شيك قوي. طبعا كمان عندنا المجات بنستخدمها طبعا كل يوم. فدي طبعا بنختارها تكون حاجة عملية وتستحمل. وكمان الأطباق اليومية مش لازم طبعا تبقى غالية قوي، المهم ان انت تكوني يعني مريحاكي في الاستخدام بتاعها وسهلة معاكي كمان في الغسيل. وكمان في الادوات اللي هي بتاعه التقديم الخفيفه زي صواني الصغيره او الاطباق اللي هي السريعه في الاستخدام اليومي. مهمه جدا يا بنات نركز على النقطه دي، مش كل حاجه شكلها يكون حلو نشتريها. نحاول نشتري على قد استخدامنا بس، وكمان على قد احتياجاتنا، علشان ما تكونش الحاجات كتيره جدا وملهاش اي لازمه وهنعمل تكدس عندنا في البوفيه بتاعنا او في النيش بتاعنا. فنحاول على قد ما نقدر نمشي على قد الحاجه اللي احنا عايزينها والاستخدام بتاعنا. ماشي. وكمان نمشي على ستايل واحد، يعني لو انت هتختار الكلاسيك خليكي مكملة كل حاجاتك على الكلاسيك، لو انت هتختار المودرن برضو كملي بنفس الشكل علشان النيش بتاعك يطلع متناسق وشكله شيك، وفي الاخر يطلع لوحة فنية معاكي كده. طبعا في الاخر كل واحد طبعا على حسب ظروفه وامكانياته. ففي مننا اللي بيقدر يشتري مثلا حاجات تكون غالية جدا، وفي اللي بيشتري الحاجات اللي هي اللي بتبقى مثلا متوسطة في السعر شوية. فكل واحد ومقدرته طبعا تشتري اللي انت تقدري تشتريه. المهم ان انت بتجيبي الحاجات اللي تستخدميها، بلاش تجيبي وترهقي اهلك في في الحاجات الكتيرة اللي ملهاش اي لازمة، لان طبعا ما بيبقاش لها اي استخدام، بتتركن وخلاص. فمهم جدا يا بنات ان احنا واحنا بنجيب الحاجة بتاعتنا نركز على الجودة بتاعتها وكمان على الشكل بتاعها، ونركز على الحاجات. لو انت هتجيبي الحاجات بتاعتك كلها تجيبي كلاسيك، خليكي ماشية على كل حاجاتك تبقى كلاسيك عشان تدي اللوحة فنية تكون حلوة في النيش بتاعك او في البوفيه بتاعك. فبتدي شكل جميل قوي لو انت هتمشي بقى على الحاجات المودرن. فانت برضو ممكن تجيبي الحاجة بتاعتك كلها شكلها يعني ايه، شكلها واحد، شكل واحد برضو، بحيث ان انت تدي منظر جميل جدا للنيش بتاعك. في الاخر بتلاقي نفسك ان انت جبت الحاجة اللي انت محتاجاها والحاجة الضرورية بس اللي انت عايزاها. طبعا في اطقم العشاء، طبعا في منها اشكال، في منها السادة، وفي منها اللي هو زي ما انتم شايفين اللون المخضر دوت واللي عليه
وعليه رسومات. انا افضل طبعا الحاجات الساده، بتدي شكل شيك جدا، بتدي منظر رائع جدا، غير الحاجات اللي بتبقى فيها زخرفه دي. طبعا كل واحد وذوقه، كل واحد طبعا بيختار اللي يناسبه من ناحيه الذوق. بس انا بقولك ان طبعا الحاجه لما بتكون ساده الموضه بتاعتها ما بتروحش مع الوقت، مع مرور الوقت جدا بتبقى الحاجه معاكي فاضله ان هي شكلها شيك. كمان اطقم اللي هي اللي بتاعه التسالي دي نحاول ان احنا نختارها تكون شكلها شيك برضو. كمان حاجه شيلة الكحك، شيلة الكحك دلوقتي نازل منها حاجات كتير، وطقم التسالي زي ما انتم شايفين كده. يا ريت بقى لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك واشتراك في القناة.